نوض تلعب مع صحابك برا، راه الجو زوين والدراري كيتسناوك. اه، دابا. اه، يلا غادي تسلم. ما بغيتش، بغيت نعس وسط منكم اليوم، هذيك هي بلاصتي. يا وليدي، واش انا ماشي ماماك؟ غير خرج شويه. لا، خاصني نكون معاكم. اه، ايوا قولي لي بعدا شنو غاديروا؟ والو اوليدي، غير خرج، سد الباب وراك. لا لا، ماشي هكاك. شنو كتقصد؟ غادي نشوفو، غادي نشوفو. نوض أبطل، سير عند صحابك كورة. ما بغيتش. بغيت الفلوس. واخا، هاك سير دابا، وفاش ترجع نعطيك 20 درهم. غير 20 درهم؟ والله يلا وليتي مشحاح ابابا، راه جارنا اكرم منك بزاف. كيفاش جارنا؟ المرة اللي فاتت فاش كنتي مسافر جا لهنا وعطاني 500 درهم نيشان. الله يعطيك الغبرة هاد فصعون، فضحتيني وشوتي قدام باباك. وهكذا سالات الحكاية ديال هاد الفصعون اللي شوه باباه. بمناسبة عيد الفطر السعيد، طاقم شهيد كلوب كيهنأكم من القلب وكيتمنى لكم عيد مبارك سعيد بالصحة والسلامة وطول العمر وكاع اللي تمنيتوه في خاطركم. الله يدخلوا عليكم بالرباح وبالضحكة اللي ما تفارقش وجوهكم، وعواشركم مبروكة.